हवा ओ हिर्स वाला दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे। बदल दे दिल की दुनिया, दिल बदल दे, खुदाया फज़ल फरमा दिल बदल दे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم. ما شاء الله. يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ما شاء الله. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك. الله بارك الله، زادكم الله ما شاء الله. فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ما شاء الله. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك. ما شاء الله بارك الله. فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. جميل ما شاء الله. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من
الله تكبير ما شاء الله زادكم الله علما وعملا وفنا إنك أنت العزيز الحكيم الله إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات سبحان الله. وقهم السيئات امين. اللهم امين. ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان. سبحانك يا رب. الله اللهم زيدك. نسأل الله السلامة. إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا. نعم. الله. سلام. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. الله يا سلام. الله أكبر. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
الله الله يا سلام. الله الله. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم. الله الله أكبر. لا إله إلا الله. وحدوا. وإن يشرك به تؤمنوا الله الله. لا إله. فالحكم لله. أيوة الله. حكم لله. الله. فالحكم لله. نعم. الله الله أكبر. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله. تعالى الله. اذكر الله. ما شاء الله. الله الله. فالحكم لله العلي الكبير. الله الله. نعم. سبحانك يا رب. فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته ينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. الله الله الله. الله أكبر. فدعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات. سبحانك يا رب. رفيع الدرجات هو الله. ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. الله الله الله. اللهم زيدك. يا سلام.
الله الله. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. إن الله سريع الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي
أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.